Salam alaikum. Dans cette vidéo, on va voir ensemble le calcul de la CAF, capacité d'autofinancement. On va voir aujourd'hui la méthode additive. La méthode de la CAF additive, quand on a le résultat net. Le résultat net, on a soit un CPC, on a un tableau de formation de résultats. Quand on a les dotations d'exploitation financière ou non courantes. Mais attention, هنا كناخذ لي زيليمون ديورابل كناخذ العناصر اللي كتعيش اكثر من العام ديورابل كيفاش نعرفها ديورابل او لا نون ديورابل في لي زيكزارسيس او في لي زيكزامان كيعطيكم مؤشرات دي زانديكاتور خصك تفهم من خلالهم واش ديك دوتاسيون عندها علاقه بدي زيليمون ديورابل او نون ديورابل الا قال لك مثلا دوتاسيون كونسيرنون واحد الاليمون ديال اكتيف ايموبيليزي راكم عارفين الاكتيف ايموبيليزي كاين في كلاس 2 في لي زيموبيليزاسيون في هذه الحاله هذه كنهضروا على لي زيليمون ديورابل يعطيكم اي حاجه عندها علاقه بكلاس 3 في هذه الحاله كنهضروا على لي زيليمون نون ديورابل متفقين نعطيكم تلميحات اخرى مثلا تي بي تيتر دو بارتيسيباسيون هذا هو اليمون كاين في كلاس 2 تيتر دو بارتيسيباسيون قلنا واحد الاسهم كتشريهم الشركه الهدف تبقى على المدى البعيد في المساهمه في ذاك الكابيتال اما يعطيكم تي في بي تيتر فالور دو بلاسمون هذا كاين في كلاس 3 كريونس الشركه كتشري واحد السندات او الاسهم كتبغي تعاود فيهم البيع متفقين في هذه الحاله هذه كنهضروا على دي زيليمون نون ديورابل ما غناخذوهمش بعين الاعتبار دونك شنو خاصكم تخليو في راسكم كناخذوا غير لي زيليمون ديورابل باغي كنقصوا لي روبريز ديكسبلوطاسيون فينونسيير و نون كورونت حتى هنا كناخذوا غير لي زيليمون ديورابل سي بون دونك هنا قلنا كناخذوا لي زيليمون ديورابل كاين زيد دوتاسيون ناخذوا لي زيليمون ديورابل نقصوا لي روبريز غير لي زيليمون ديورابل هما اللي كنحيدوا كنقصوا البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون هذا كونت كاين في برودوي نون كون هضرنا عليه شحال من مره رجعوا لي فيديو اللي شفنا قبل كنزيدوا ليه فالور نيت دامورتيسمون ملي كيسالي لامورتيسمون ديال واحد الماتيريال كتبقى عنده واحد القيمه مورا لامورتيسمون ديالو كنسميوه الفالور نيت دامورتيسمون كاينه في لي شارج نون كورونت حتى هي كنزيدوها هادشي كامل كيعطيني الكاف دونك ملي كدير ريزولتا بلوس دوتاسيون موا روبريز موا برودوي دو سيسيون بلوس فينا كتعطيك لا كاف الا بغيتي لوطوفينونسمون كنقصوا لي بينيفيس ديالنا ديستريبيي سي بون دونك في هاد لا فيديو هادي درنا اون اكسبليكاسيون على الميثود اديتيف بالنسبه للكاف نمشيو دابا نشوفوا ان اكزرسيس باش نفهموا اكثر هاد الميثود هادي. Cette vidéo est sponsorisée par Rabat Business School de l'Université internationale de Rabat. L'UR est la première université à délivrer des diplômes reconnus équivalents aux diplômes étatiques. Rabat Business School offre 3 bachelors, un programme grandes écoles et 5 masters spécialisés, à savoir Finance et économie appliquée, International Business, Supply Chain Management, Strategic Marketing and Digital, Human Resource Management. L'Université internationale de Rabat s'étale sur un campus de 30 hectares, contenant plusieurs bâtiments de formation, des sites universitaires, d'infrastructures sportives et de restauration. Celle-ci est accessible à travers un transport dédié aux étudiants. Enfin, 25% des étudiants de l'UR bénéficient de bourses d'études. Pour plus d'informations, veuillez contacter le numéro ci-contre ou bien visiter notre site internet l'urasc.ma. Donc, fin de la vidéo qui m'éclaire comme aujourd'hui, on va voir ensemble comment calculer la capacité d'autofinancement, le CAF. Il y a deux méthodes pour calculer la capacité d'autofinancement, qui est la méthode additive ou la méthode soustractive. On reprend le même exemple. On a retenu ce تمرين ديالنا اللي كنا خدمنا في الفيديو قديمه على TFR, tableau de formation de résultats. هنا في التمرين هذا يعطوني un CPC, يعطوني معاه des informations complémentaires. D'abord des informations complémentaires, je vais les prendre en considération. نبداو بالميثود اديتيف. الميثود اديتيف عقلوا له واحد الاليمون مهم بزاف سكو هنا كناخذوا اي حاجه في لي دوتاسيون في لي روبريز دورابل يعني كناخذوا لي زيليمون اللي اكثر من العام زيليمون دورابل. لا كاف سولون لا ميثود اديتيف عندها نفس لا فورم كنتبعوها هي هذه لا فورم ديالها كنطلقوا من الريزولتا نيت دو ليكزارسيس. هاد الريزولتا نيت دو ليكزارسيس غناخذها من السي بي سي ديالي نجي غير هنايا تحت السي بي سي غتبان لي ريزولتا نيت دو ليكزارسيس ها هي je l'ai souligné هنا 2 202 340 انا حطيت
le résultat net de l'exercice ديالي. شنو كنزيد عليها؟ كنزيد عليها les dotations. C'est bon, les dotations, moi قلنا دوك les dépréciations ou diminution de valeur de l'exploitation financière ou non courante. Mais هنا كناخد غير les éléments durables باش نعرفهم éléments durables او لا كنقرا les informations complémentaires ديالي. اجي دابا نشوفوا مثلا نطلقوا من اول حاجه دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. هنا عطاني واحد الريفيرونس 2 كنجي نقلب في الريفيرونس 2 شنو كتبين ليا دابا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون ها هو المونطون ديالها 250400 ولكن عطاوني عليها دي زانفورماسيون كومبليمونتير كناخذ لا ريفيرونس ديالها واخا دون فيها هذيك 250400 دون دو ان تي dont 176 400 des dotations d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. قالوا لي هذيك دوتاسيون فيها 177400 ديال دوتاسيون ديال l'exploitation aux amortissements ديال les immobilisations corporelles. دابا باش نعرفها durable او non durable. ركزوا معايا مزيان. immobilisation قريتو في البينو ان immobilisation كاينه في الاكتيف immobilisé في les éléments durables بما انها immobilisation يعني في هذه الحاله هذه غتكون durable سي بون دونك غناخذ لو مونطون هو 166000 عطاوني مازال دوطخ انفورماسيون 31400 درهم dotation d'exploitation provision pour risques et charges durables خصنا ناخذ تما الاعتبار دوك لي risques et charges durables ها هما فيها 31400 et 42 000 pour dépréciation de l'actif circulant. ركزوا معايا مزيان دابا هاد 250 قسمناها فيها 176 000 لي زيموبيليزاسيون كوربوريل قلنا هادي ايموبيليزاسيون يعني شي حاجه غتبقى على المدى البعيد خليناها كاين بروفيزيون بور ريسك شارج دورابل ها هي خليناها مي هاد لانفورماسيون واش غناخدها هاد 42600 واش غناخدها لا هادي عندها علاقه بالديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون والاكتيف سيركيلون راكم عارفين قارينو قل من العام دونك غنجي غناخد انا لي زيليمون اللي كاين خاصني ناخدهم يعني هنا غنجي ناخد دوتاسيون ديكسبلوطاسيون شنو غناخد فيها غناخد فيها قلنا ديك 166400 ديال ايموبيليزاسيون زائد 31400 ديال بروفيزيون بور ريسك اي شارج واخا نشوف عاوتاني لي دوتاسيون فينونسيير ماشي دوتاسيون فينونسيير ونشوف واش فيها renvoi. Dotation financière, les charges financières. Référence 4. La référence 4, référence 4, dont FIA 12 000 de dotation relative au TP, titre de participation. Et 9 600 des rames relatives au TVP. TP, هما titre de participation. يعني entreprise كتمشي كتشري واحد الاسهم ديال واحد الشركه الهدف من هاد الاسهم هادو هو تخليهم باش تربح فيهم يعني كتبغي تخليهم تيتر دو بارتيسيباسيون الوغ كو تي في بي تيتر فالور دو بلاسمون اللي كنبغيو نشريو اسهم باش نعاودو فيهم البيع يعني كيكون الغرض ديالنا ا كور تيرم تي في بي غتلقاوها في الكلاس 3 يعني ا كور تيرم اما تي بي كنبغيو انفيستيو في هاد الحاله هادي انا خدام في الميثود اديتيف شنو غادي ناخذ غناخذ 12000 ما غناخذش 9600 دي تي في بي حيت هادي عندها علاقه بالكور تيم باغي نعاود نبيع فيها اما التي بي كنبغي نخليهم عندي يعني الا مشيت بغيت نحسب دوطاسيون فينونسيير شحال غادي نخلي 12000 دونك نجي هنا نخلي 12000 ديالي ها هي 12000 ديالي دابا غنشوفوا لي دوطاسيون نون كورونت نفس البرينسيپ خليوه عندكم دوطاسيون نون كورونت غنمشي نقلب لها في الشارج نون كورونت بطبيعه الحال دوتاسيون نون كورونت ها هو المونطون ديالها ريفيرونس هو 6 المونطون هو 20600 شوف هذيك 6 شنو قالوا عليها ديما كنشوف لانفورماسيون اللي تابع عليها Ce sont des dotations relatives aux provisions pour risques et charges durables يعني غناخدها كامله باسكو قالوا لي هادشي كامل Ce sont des dotations relatives aux provisions pour risques et charges durables غناخدها كامله غناخد 20600 كامله دونك انايا حطيت لي دوتاسيون ديالي مورا قلنا ريزولتا كنزيدو على لي دوتاسيون كنقصو منها لي روبريز ركزوا معايا مزيان هاد لي روبريز كاين طبيعة الحال نقدر نلقى روبريز ديكسبلوطاسيون فينونسيير او نون كورونت نفس لا لوجيك غنخلي غير ديورابل شوف لي روبريز وناخد اشاك فوا المعلومه ديالهم الا بغيت روبريز ديكسبلوطاسيون كنقلب عليها في لي برودوي ديكسبلوطاسيون شرحنا قبيله قلنا روبريز دخلنا الفلوس اوترومون بطريقه اخرى المعلومه واحد نشوف المعلومه واحد شنو قالوا لي دون
24 200 dirhams de reprise sur provision pour risque et charges durables et 19 400 de reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. فيها هذا البونطو هذا فيه 24 200 dirhams ديال charges durables. ناخذها مي هاد المعلومه واش غادي ناخذها reprise relative l'actif circulant. لا قلنا l'actif circulant ce sont des éléments ديال court terme. دونك غناخذ غير ديك 24 200 درهم. راني خدتها ديال دوتاسيون او لي ريبريز ديكسبلوطاسيون. نشوف دابا لي ريبريز فينونسيير غنقلب على في برودوي فينونسي. المعلومه 3 عندي 1400 درهم. نشوف شنو قال لي في هاد 1400 درهم. Ce sont des reprises relatives au TVP. Attention, provision pour dépréciation des titres et valeurs de placement. شنو قلنا TVP؟ TVP à court terme. الشركه باغا تبيعهم، دي تيتر باغا تبيعهم. يعني قالوا لي هاد 1400 كامله تابعه للتي في بي. واش غادي ناخذ ولا ما غناخذهاش؟ ما غناخذهاش، عندها علاقه بالكور تيم. غنجي هنايا الطابلو ديالي غتلاحظوا اننا رجع الغوبريز ديكسبلوطاسيون راه قلنا خلينا 24200 اللي قلنا، مي في الغوبريز فينونسيير ما خدت والو باسكو هادوك لي زيليمون عندهم علاقه بالكور تيم. واضحه الامور. نشوف دابا غوبريز نون كورونت. reprise non courante غنقلب عليهم بطبيعة الحال في البرودوي نون كورون. reprise non courante تما المعلومه ديالهم هي 5، المونطون هو 6000. نشوف شنو قال لي في هاد 5. ce sont des reprises relatives aux provisions pour risques et charges durables. يعني هادو كاملين عندهم علاقه pour risques et charges durables. يعني 6000 كامله عندها علاقه بشي حاجه دورابل. غناخذها كامله. ها هي غناخذ 6000 ديالي كامله. سي بون. واخا كنقصوا عليها produit de cession d'immobilisation, aucun de la valeur nette des immobilisations CD. Produit de cession des immobilisations CD, c'est un produit non courant. غنمشي نقلب عليه في البرودوي نون كورون. ها هو في البرودوي نون كورون الا قلبتو غتلقاو برودوي دو سيسيون 88000 غنزيدها كامله تمايا. كنقص منها كنقص بعدا 88000 وكنزيد عليها لي فالور نيت دامورتيسمون. Les immobilisations CD هما كنقلب عليهم في لي شارج نون كونت. الفالور نيت دامورتيسمون او الفينا غنلقاوها هنايا 62000. دونك قلنا رجعنا للكاف ديالنا درنا في الاول ريزولتا زدنا عليها نوتاسيون ديكسبلوطاسيون دورابل نقصنا منها لي روبريز تما دورابل نقصنا منها البرودوي دو سيسيون يلاه جبدناه من البرودوي نون كورون زدنا عليها الفينا فالور نيت دامورتيسمون قلنا في لي شارج نون كورونت. خرجت لي لا كاف لا كاباسيتي دوتو فينونسمون. دابا خاصني المعلومه ديال الديفيدوند حيت ها لا كاف خرجت ليا. الا بغيت لوطو فينونسمون راه هي لا كاف موان ديفيدوند او بينيفيس ديستريبيي. هاد المعلومه منين غادي نجيبها؟ توجور دون لو كادر دي زانفورماسيون كومبليمونتير ديالنا نقلبوا واش عطاوني معلومه على البينيفيس. هي او كور دو ليكزercice 2018 la société SEM décide de distribuer un dividende de 25 dirhams l'action. 25 dirhams ديالي غنضربها في النومبر داكسيون. المعلومه اللي عطاوني في الاول النومبر داكسيون ديالي هنايا ها هو 50000. ركزوا معايا 50000 غنضربها ب 25 درهم حيت قالوا لي البينيفيس اللي غناخذ او الديفيدوند اللي غناخذ هو 25 درهم باغ اكسيون. غيخرج لي لو بينيفيس ديالي. سي بون. ايوا البينيفيس غنشد لا كاف ناقص البينيفيس غيخرج لي لوطو فينونسمون. راني حسبت دابا وساليت هاد لوطو فينونسمون ديالي.